اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هقول لكم النهاردة ان شاء الله على احلى والذ تتبيلة للفراخ المشوية، وهتسويها في الفرن بكل سهولة بدون فحم ولا دخان، ومش هتاخد منك وقت خالص. الفراخ طرية ومستوية وطعمها في منتهى الجمال. اوعدك بعد الطريقة والتتبيلة ديت مش هتفكري تشتري فراخ مشوية من بره تاني. معايا هنا فرخة ونص متنضفين ومغسولين كويس جدا، وهعمل لهم فتحات بالشكل ده. في الكبة هفرم بصلاية، حبة طماطم، حبة فلفل أخضر، فصين توم، ومعلقة كبيرة كاتشب، معلقة صغيرة صلصة طماطم، ومعلقة كبيرة صويا صوص، ومعلقة كبيرة دبس رمان، وثلاث معالق كبار خل. الخل هيفتت الأنسجة بتاعة الفراخ ويخليها طرية. وثلاث معالق كبار زيت. الزيت هيخلي الفراخ طرية ومش ناشفة وهيديها لمعة حلوة. هضربهم مع بعض كويس جدا. وهنزل بالتتبيلة على الفراخ، وهضيف البهارات عبارة عن معلقة صغيرة ونص من الملح، معلقة صغيرة فلفل أسمر، السبع بهارات، حبهان بودر، نص معلقة صغيرة من البابريكا، الزعتر، وربع معلقة صغيرة من القرفة، وورقتين لورا. وهدعك الفراخ كويس في التتبيلة. أنا عايزة كل حتة في الفراخ تتشرب من التتبيلة، وهغطيها وهسيبها في التلاجة لمدة ليلة كاملة. ودي الفراخ بعد ما سبتها لمدة ليلة كاملة في التلاجة. محضرة هنا صينية عليها شبكة، هحط الفراخ على الشبكة، وفي الصينية هضيف باقي التتبيلة وكوبايتين مية مغلية، وهتدخل فرن ساخن مسبقا على حرارة 200. المية هتغلي وتطلع بخار، البخار ده هو اللي هيسوي الفراخ ويخليها طرية ومستوية. هعمل دلوقتي طبق طحينة جنب الفراخ المشوية. في طبق فيه نص كوباية طحينة، هضيف عليها معلقتين كبار زبادي، وفصين توم مفرومين، عصير نص ليمونة، معلقتين كبار خل، ونص معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، الكمون، معلقة صغيرة من الملح. وهزود مية شوية بشوية لحد لما اوصل للقوام اللي انا عايزاه، لا يكون تقيل قوي ولا خفيف زيادة عن اللزوم. وهقدمها في طبق التقديم، وهزينها بشوية زيت زيتون، وبكده الطحينة بتكون معايا جاهزة. مقطعة هنا شرايح طماطم مع شرايح بصل، هضيف عليهم شوية بقدونس مفرومين، وشوية ملح وفلفل أسمر وسماق، ومعلقة كبيرة خل وشوية زيت، وهقلبهم مع بعض. وبكده عملت أحلى طبق سلطة جنب الفراخ المشوية. ودي شكل الفراخ بعد ما اتشوت. شايفين شكلها ولونها؟ انا ما فتحتش الشواية عليها خالص، انا فتحت الفرن من تحت بس، وسبتها براحتها لحد لما استوت وخدت كمان لون الشوي الحلو اللي حضراتكم شايفينه ده. هقدمها في طبق التقديم، تحتيها طبقة من البقدونس المفروم، وهقدم معاها السلطات. حاجة كده ما شاء الله تحفة بجد. احلى وافضل تتبيلة للفراخ المشوية، اي حد هيدوقها من ايدك مش هيصدق ان انتي عاملاها في البيت. الفراخ مستوية وشاربة التتبيلة كويس وطعمها في منتهى الجمال. جربيها ومش هتندمي. وبكده بيكون الفيديو انتهى. بتمنى يكون عجبكم ونال رضاكم. ما تنسوش يا أحلى إخوات في الدنيا اللايك والشير والاشتراك في القناة، فضلا وليس أمرا. أسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.